اخوتي الوقت اللي تتهجرني الفراش تنمشي عندها انا. الوقت اللي تنمشي عندها تنقول لها نوضي نوضي المحل، نوضي لبلاصتك لبيتك. حلالا طيبه. نوضي لبلاصتك. تتبدا تدحس معايا وهو تينوض اخوتي تيقول لي اش بغيتيها، واش بغيتي تعطيك الرداعه تردعك بحال هكا بحال هذا اللفظ، وتيجلس عليا بالقذف والشتم بشي كلام خايب، كلام خايب اللي ما يتسمعوش اخوتي. ولكن هو تيدخل محشاش، تيدخل مقرقاب، انا عارف داك الشيء. في الاخر نقول انا اللهم نهرب بعمري ولا يستقدر فيا شي حاجه. يعني تشوف قلبك عامر الشيخ. بزاف عامر اخويا، عامر قلبي، عامر قلبي. لما تنطلب من محمد السادس من هذا المنبر نصره الله يوقف معايا. هاد الناس تعداو عليا، تعداو عليا، تعداو عليا، تعداو. ولدي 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 وخت مرتي. وعلاش خارج من دارك انت؟ انا راه تقارت. انا دابا راه جالس عند خوتي محوز عندهم، خوتي وخواتاتي جالس دابا محوز عندهم في المدينه، وما حاملش نفسي نجلس عند خوتي، لان تنشوف عندي داري. تمحنت، خدمت الليل ونهار، وبنيت ووكلت وشربت، واخر لحظه ضربوا لي كل شيء، داك الشيء حتى حاجه ما كاينه. واش ما قلتيش المراه ديالك انت هاجراني في الفراش غنمشي نتزوج عليك؟ لا. ما قلتهاش ليها، هي مازال باقا تتقولها ليا. اش تتقول؟ تتقول لي هي سير تزوج، سير تزوج، انا ما بقيتش باغا ننعس، سير تزوج. ما بقيتش باغا ننعس. ما بقيتش باغا ننعس بحال هكايا. لا زدت عليها شي كلمه ربي حاسبني في هذا النهار. وهي محسوبه عليك ايوا هي محسوبه عليا. ياك هادشي حرام عند الله. هادي الله تعالى غادي يخلصها. يعني الانسان باش يكون مزوج وتهجروا مرته في الفراش، يعني غدا قدام الله حشومه وعيب. الله تعالى غادي يخلصها. وتهدات عليا بالقادر زادت شحال من مره، شحال من مره، شحال من مره، ماشي مره ماشي جوج. يا ربي راه ما زدتش عليها خوتي، لا زدت عليها شي حاجه راه يحاسبني الله. راه كاينه محكمه هنا، ولكن المحكمه الكبيره هي اللي غادي نمشيو ليها، هي مازال غادي تحاسب عليها ان شاء الله. بالنسبه لك دابا انت دارك وناعس مره في الشارع مره عند خوتك، هادشي مؤسف وانت مريض. باش انا مريض اخوتي، يلا دير العمليه هادي 3 و3 8 ايام ولا 4 والخميس، اليوم 10 ايام باش داير جوج العمليات، عمليه في الراس ها هي في واللي ضربك في الراس؟ لا عمليه في الراس، ميكروب عندي، كان عندي ميكروب في الراس، وعمليه عاوتاني هنايا على الكرش، على الفطق. الفطق مناش خرج عليا؟ من الثقل، كنت انا تنهز الثقل تنحمل. واش كنتي تخدم عليهم؟ كنت تنخدم عليهم، كنت مهلي فيهم، احسنتها ليا، ياكلوا داكشي اللي بغاو، يلبسوا داكشي اللي بغاو، ولكن ما قروش بداك الشيء. ولكن ما بقيتيش خدام؟ تقلبوا عليا، ما بقيتش صالح انا. ملي ما بقيتيش خدام؟ ما بقيتش صالح انا. المده ديال شحال وانت عايش مع مرتك؟ المده من 92. واش كانت تتبغيك؟ كانت تتبغيني. تتبغيني. اشنو اللي بدلها عليك؟ ما عرفتش، الله اعلم. تبدلات عليا. تبدلات بزاف العائله. تبدلات. تنفس شويه، تنفس. واش اخوتي الوقت اللي تنجي من العمل ديالي وما تلقاهاش والو، وما تلقاهاش. فين كاينه؟ عند اختي، فين كاينه؟ عند خالتي، فين كاينه؟ عند خويا. لا حول ولا قوه الا بالله. راه حرام عليك. يعني الراجل ملي غيجي من الدار استشري معايا، استشري معايا، الا كنتي بغيتي تمشي قولي ليا. يبقى فيك الحال، يبقى فيا الحال. بالاخص من تجي من الخدمه وتتنعس بوحدك. بوحدي راه 17 عييت انا ما نكرر في هذا الشيء، عييت ما نكرر فيه، باغيش انا نفسد. انا عارف داك الشيء، عارف بيني وبين الله داك الشيء اللي بقى ليا في العمر بغيت ندوزو في طاعه الله، بغيت ندوزو في طاعه الله. انا تنخاف الله، راني اخوتي تنخاف الله، وليت تنخاف الله، تنقول لها شي حوايج، شي حوايج اللي خاصها تبرمهم ديال السوء هي تابعاهم. بحال هاد الحوايج نعرفوهم ولا بلاش؟ لا تعرفهم اخوتي، خاصكم اي واحد يعرفه. واش الانسان اخوتي مراتك الزوجه ديالك، واش تبغي انت الزوجه ديالك تسلم على شي واحد اللي ما تتعرفوش؟ لا. لا. قولوا لي اخوتي لا كان هذا الشيء، لا كان هذا الشيء ما حرامش، كل شيء غادي يولي يسلم. يعني كتقول لها ما تسلميش على شي راجل وما تتعرفيش. ما تتعرفيش. من حقك. من حقي تسلم على خوها، تسلم على ولد ختها. على ولد خالها حرام عليها. انا تنقول لها كاع داك الشيء اللي حرام عليك في الشريعة الاسلاميه. واش هادشي كان تطبقوا من اللي يلاه تزوجتوا؟ عييت معاه في هذا الشيء. واش من نهار تزوجتوا وانت تتعاني؟ وحنا تنعاني في هذا الشيء، في هذا المشكل. مسكين. وتتوقف معايا في المحكمة وانا ما تنبغيش نطلق. شحال ديال المده؟ بزاف. شحال من مرة وانت واقف معاه في المحكمة؟ بزاف، ماشي مرة ماشي جوج. تتقول لي هي طلاق. طلاق. انا تنقول لها ما نطلقش. ما يكونش زعما شي واحد لعب عليها؟ الله اعلم. لا. الله اعلم. الله اعلم. كلمة للزوجة ديالي فاطمه، انا راه ما بقى عندنا في العمر والو. داكشي اللي باقي في العمر ديالنا راه خاص يدوز في طاعة الله. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك. هذوك الناس راه ما غاديش يدوموا لك، راه ما غاديش يدوم لك ولدك، ما غاديش يدوم لك نسيبك، ما غاديش يدوم لك بنتك. انا اللي غادي نهزك وتهزيني. الله يرحم لك الوالدين. من هذا المنبر تنقول لك انا راه ما تعديتش عليك، وانت اللي خرجتي صيفطتيني نتقدى، صيفطتيني نتقدى قدام هذا الجمهور. واش كاين هذا الشيء ولا ما كاينش؟ صيفطتيني نتقدى وخلصت، مشيت نخلص الضوء والماء، والوقت اللي تقديت وجيت تقضيه وما تلقاكش في الدار. واخر لحظة مشيتي طردقتي القفل من ورايا ديال الدار، طردقتي، جيتي معلم وجيتي انت واختك الله اعلم، وطردقتوا البيبان وحيدتوا لهم القفوله وبدلتوا قفوله اخرين. راه حرام عليك. ديك الساعة عيط عليا ونصيفط لك السوارت وشدي الدار لا بغيتي. انا راه كاع ما كتهمني الدار، كتهمني انت، كتهميني انت، ما كتهمنيش الدار. راه انا اللي داير الدار، ماشي انت، ماشي الدار اللي دارتني. نطلب انا من عند ربي غير الصحة والسلامه، والدار هي دار الاخره، اما هذه راه دار الفناء. والله يرحم لك الوالدين، وانا لا غلطت سمح لي.